أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا في سبيل الله في سبيل الله وأنفقوا في سبيل الله وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة अब वक़फ़ करना हो तो हाँ बना देंगे إلى التهلكة وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله وأحسنوا إن الله مد करनी है وأحسنوا إن الله अब ऊपर मद नहीं ना लिखी हुई, लेकिन वो इसलिए नहीं लिखी है अगर वक़फ़ करेंगे तो आगे हमज़ा है ना, तो हमज़ा की वजह से मद है, हम वक़फ़ नहीं कर रहे तो मद करेंगे وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأحسنوا إن الله يحب المحسنين